بمقدم 2 مليون جنيه هجيب لك شقة بنفس الفيو ده، بس في مشروع تحت الإنشاء، متشطبة بالكامل تشطيب ألترا سوبر لوكس في أفضل لوكيشن في التجمع الخامس على التسعين الشمالي في الجولدن سكوير في الطرح الأولي للمشروع، وهتقسط الباقي براحتك على 8 سنوات. لو مهتم تعرف تفاصيل أكتر سيبلي كومنت أو رسالة وهبعتلك كل التفاصيل.